السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير؟ اموركم هانيه؟ صحيحه؟ لاباس؟ نتمنى ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا رب. مرحبا بكم مع فهد فيديو جديد ان شاء الله، مع وصفه جديده واقتراح جديد. اليوم جبت لكم طرت بالخوخ. الخوخ ولا الشهديه اللي توفر، كنعرفوا هاد الفصل ديال الفواكه كيكونوا متواجدين بكثره، فنستغلوهم بحال هاد الحويجات نفرحوا بهم وليداتنا، علاش لا. هاد لاطار تجي غزاله البنات، صدقوني هشيشه خفيفه، تجي رائعه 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 بزاف بزاف. نتمنى ان شاء الله انكم تجربوها، وانا على اكيد ان غادي تنال الاعجاب ديالكم. وما فيهاش بزاف المقادير، وكذلك طريقة التحضير فهي جد سهلة، فقط تتبعوا معايا الفيديو باش تشوفوا المقادير وطريقة التحضير. لهاد لاطاغت غادي نحتاجو 2 بيضات، 6 المعالق سنيدة، 6 المعالق الزيت، 6 المعالق الحليب، وكذلك 6 المعالق الدقيق، 1 فاني، وخمارة الحلوى حمراء. صافي، اول حاجه غادي نبداو بها بسم الله على بركه الله هو البيض. غادي نوضعو 2 بيضات ديالنا، نضيفو لهم الفاني، واحد القبيصه الملح كيف ما العاده. نطربو البيض هو الاول حتى كيتغير اللون ديالو، وكذلك كيتضاعف الحجم ديالو كيف ما كتعرفوا. عاد كنوليو نضيفو سكر سنيده، كيف ما قلت لكم 6 المعالق كبار. كنطربوا هذيك السنيده مزيان تطلع لينا مع داك البيض. عاد كنبداو نضيفو الزيت وحنا كنطربو بهذا الشكل هذا. نضيفو الحليب ديالنا، وكذلك الدقيق اللي كنكونوا سبق لينا غربلناه تيكون مغربل حتى هو 6 المعالق. صافي كنخلو الخماره هي الاخرى، كنزيدوها في الاخر. صافي كنخلطوا العناصر ديالنا مزيان مع بعضياتها باش كيتداخلوا مع بعضياتهم. كيف ما شفتوا فهي سهله دغيا، كتوجد سريعه، يعني ما فيهاش شي حاجه كثيره. صافي دابا فاش طربت كلشي مع بعضياتو غادي ندهن المول ديالي. هنا المول ديال لاطاغت عندي داك اللي كيتحل من الوسط، دهنته ورشته بالدقيق مزيان، دهنته بالزبده ولا الزيت اللي توفر، ورشته بالدقيق، وكنصب الخليط ديالي. في هذه الاثناء انا شاعله الفرن ديالي باش يسخن، كنديرو على 180 درجه، وكندخل لاطاغت ديالي لتحت حتى تطيب وكنطلعها للفوق. غادي في هاد الاثناء فاش دخلت لاطارت الفرن غادي نوجد السيرو بالماء والسكر وشرائح من الحامض. نتوما تنكهوا السيرو ديالكم باللي يعجبكم، سواء البرتقال اي حاجه بيتوها. غادي ندوز نقطع الخوخ ديالي لشرائح، وبعد ما خرجت لاطاغت ديالي هانتوما شفتوا الشكل ديالها ما شاء الله، كتجي محمره ورطيبه، كتكون خفيفه. كنسقيها بالسيرو اللي انا سبق لي حضرته اللي وجدته من قبل. بالنسبه للطريقه باش كنسقيو لاطاط كيف ما كيعرفوا كاع السيدات، سواء كتكون الكيك ديالنا لي سخونه والسيرو بارد، او لا العكس صحيح، يعني السيرو يكون سخون والكيك لي تكون بارده، باش كتشرب لينا هذاك السيرو ما كتعجنش او ميم طون. من بعد ما كنسقيها مزيان عاد نستف فيها دوك الشرائح ديال الخوخ ولا الشهديه اللي حضرنا.
فما شاء الله كيف ما كنعرفوا هاد الوقيته راه الفواكه كلشي موجودين، يعني بحال هاد لي طارت وهذا كيجيو رائعين. سواء الخوخ سواء الشهدية سواء المشماش كذلك حتى هو كيجي زوين بزاف، يعني اللي توفر عندكم تقدروا تخدموا به. صافي تنبدا نستف هذوك القطع ديالي بهذا الشكل اللي انا قطعتهم كما قلت لكم شرائح طوليه. نبدا نحط حده على الاخرى، تندور على لاطاغت كامله ونعاود الدوره الثانيه حتى تنوصل للوسط. صافي انا غادي نستمر بهذه الطريقه حتى نسالي كاع الطورطه ديالي. ودابا ندوز بالمرحله الاخيره من هاد الطورطه هي ديال تحضير الفلون. عندي كاس الماء كبير ديال كبيره الماء ومعلقه كبيره السكر سنيده ولا انا اللي خديت معلقه ما بغيتش تجيني حلوه بزاف. نتوما تقدروا تستعملوا جوج حتى 3 المعالق على حسب نتوما والذوق اللي بيتو، اللي تيبغي الحلاوه ولا لا. ومعلقه كبيره النشا، وغادي نضيف ليها الفلون العادي هذا الازرق. غنضيف واحد الساشيه فقط لان كيف ما قلت لكم درت هي كاس الماء. صافي وكنحرك كلشي العناصر مع بعضياتهم. ونوضع الفلون ديالي فوق النار حتى تيغلى لينا مع التحريك المستمر، يعني حتى تدوز 3 دقائق من بعد الغليان. فكلشي السيدات كيعرفوا يحضروا الفلون. عاد نجيبو نصبو على الطورطه ديالي باش ندخلها للثلاجه. كيف ما شفتوا الفلون ديالي صافي وجد. مع ديك المعلقه اللي ضفنا ليه ديال النشا كيجي شويه شاد راسو عقد على الفلون اللي درنا الفلون عادي مع الماء. صافي وكنصبو على الطاغط ديالنا وندخلوها للثلاجه تبرد. نخليوها بعدا خارجا واحد شويه حتى تدفى عاد تندخلوها للثلاجه. ومن بعد ما تبرد نقدموها لكم ان شاء الله تشوفوا الشكل النهائي. وهذه هي الطاغط ديالنا من بعد ما بردات وخرجتها من الثلاجه. كيف ما كتشوفوا فانا زولت الاطار الوسطاني. وهذه هي لاطاغط ديالنا حطيتها في الصحن ديال التقديم. فهي كتجي رائعه البنات، صدقوني يجربوها ما غاديش ندموا عليها ان شاء الله على حسابي. وكيف ما عودتكم دائما انا ما كنعطيكمش شي وصفه اللي انا ما مجرباهاش شحال من مره وما نجحاش، يعني كتكون ناجحه 100%. وهاد لاطاغ تتجي رطبه وفيها واحد المذاق هائل، كتجي بحال لا جينواز. خصوصا مع ديك السيرو باش كنسقيوها بالسيترون كتجي تماما فيها لوغو ديال لا جينواز. وديك الرطوبه اللي كتكون فيها كتجي هائله هائله بزاف. فقط هي جربوها وما غاديش تندموا ان شاء الله. هانتوما كتشوفوا قطعت معكم مغصوب باش تشوفوا الشكل ديالها كيفاش كتجي من الداخل. وبصحتكم وراحتكم ما تنساوش كيف ما العاده دير ليا لايك وتخليو لي التعاليق الزوينه ديالكم والتشجيعات ديالكم. كنشكر كاع البنات اللي تشجعوني في الانستغرام اللي كيتواصلوا معايا، كنشكركم بزاف. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.